والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. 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 والله يؤتي ملكه من يشاء والله
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم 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 والله يؤتي ملكه من يشاء والله
واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم